قدم رئيس الحكومة السنغالية أبدو مباي الخطوط العريضة لبرنامج حكومته الاقتصادي والاجتماعي أمام البرلمان بهدف التصويت عليها. ويتضمن البرنامج ورشات للإصلاح الاقتصادي الذي اعتبرته الحكومة أولوية الأولويات في عملها الحكومي. وتواجه حكومة الرئيس ماكي سال الرئيس الرابع للسنغال والذي خلف عبد الله واد تواجه تحدي تحسين الأوضاع الاجتماعية في البلاد والتي تعد نموذجا للديمقراطية بغرب أفريقيا. السنغال تتطلع إلى تحقيق نمو حقيقي يضمن ولوجها إلى مصاف البلدان الصاعدة. وتمت برمجة استثمارات كبرى سترى النور من خلال بناء 6 أقطاب للتنمية الاقتصادية بفضل صندوق سيادي يخصص له 380 مليون أورو لتعزيز إمكانيات المقاولات والصناعات ذات المؤهلات العالية. وصمد اقتصاد السنغال أمام الأزمة العالمية مسجلا خلال العام الماضي نموا بنسبة 4%، فيما يتوقع أن يسجل نهاية العام الجاري نسبة 4.4%. ويعزى هذا إلى تحسن مخزون الطاقة الكهربائية حسب وزارة الاقتصاد السنغالية التي أشارت إلى تقدير صندوق النقد الدولي الإيجابي لأوضاع البلاد الاقتصادية. وتحدثت مصادر وزارية عن تقدير الصندوق لإدارة حذرة للنفقات العامة ساهمت في استقرار الاقتصاد الكلي، ما سمح بتحقيق جميع الأهداف المحددة في الفترة بين شهري يونيو وسبتمبر. ويواجه الرئيس السنغالي مهاما صعبة حيث العجز في الميزانية يتجاوز 8% من الناتج الإجمالي المحلي، وانقطاع التيار الكهربائي الذي يعيق نمو الاقتصاد، لكنه وعد أيضا بتخفيض العجز إلى 4% في موعد أقصاه عام 2014، وذلك ولو بشكل جزئي من خلال تخفيض نفقات الجهاز الحكومي الذي خلقه سلفه عبد الله واد. وتعطي الحكومة السنغالية أهمية كبيرة لما تسميها الحكامة الجيدة وتقويم المالية العمومية، ولذلك فهي تعد بترشيد نفقات الدولة وإعادة توفير الإمكانيات للقطاعات ذات الأولوية. ولبلوغ ذلك تعتزم رصد اعتمادات مالية للقطاعات المعنية، خاصة من خلال تخفيض ميزانية التسيير عبر تقليص التمثيلية الدبلوماسية للسنغال بالخارج. وتعرف السنغال وهي من الدول غير المنتجة للبترول عجزا كبيرا في إنتاج الكهرباء، وهو ما يفسر اللجوء إلى عملية تقنين وتوزيع بالحصص للكهرباء وحصول انقطاعات فيه بشكل متزايد. وأثر الخصاص الطاقي الذي تعرفه السنغال على النمو الاقتصادي للبلاد والذي تباطأ بنحو 1.4% خلال العام 2010.